لا تخافي، كل شي تحت السيطرة، انتي بأمان هنا. مروة بنت من غزة كانت ممرضة وكانت بتلف على طول بين المصابين. أول ما تحصل أي مصيبة تلاقيها أول واحدة في المستشفى، تستقبل الجرحى بابتسامة، تضحك في وشهم وتقول لهم شد حيلك بسيطة إن شاء الله. غزة وقت الحرب مفيش كلام يوصفها. المستشفيات كانت مليانة على آخرها، أطفال ستات وشيوخ، كله بينزف. الناس كانت بتجري تدور على شاش، على حقنة، على أي دواء بسيط. لو دخلت أي مركز طبي في الأيام دي كنت هتشوف الجنون بعينك. الطواقم الطبية عايشة على أعصابها، فيهم اللي انهار من التعب وفي اللي فضل صامد. زي مروة، كانت شغالة زي النحلة، سريعة ونشيطة، وتحس إنها بتحب شغلها بجد، مش مجبرة عليه. الكل كان بيحبها، مفيش مريض إلا وتعدي عليه وتسأله بتشتكي من إيه، تضحك هنا وتطمن هناك، كلمتين حلوين وتكمل طريقها. بس زي ما بيقولوا، ياما تحت السواهي دواهي. كل اللي سمعته ده عن مروة انساه. ورا الابتسامة الحنينة والوش البريء كان في حقيقة أبشع مما تتخيل. مروة كانت بتستقبلك بالنهار في المستشفى، وبالليل تبعت اسمك للاحتلال. بعد كام يوم تبقى شهيد. يعني مش بس نفاق، ده كمان نفاق من غير رحمة. نبدأ البداية من الأول. مروة عمرها 38 سنة، بنت بسيطة من غزة، عايشة مع أمها وأبوها اللي كبار في السن. ما اتجوزتش أبدا، مش عشان مش عايزة، لكن كل همها كان رعاية أهلها، خصوصا أبوها المريض. قبل الحرب كانت شغالة موظفة استقبال في مستشفى. حياتها عادية جدا، شغل وبيت وخدمة أهلها زي أي واحدة. الناس اللي تعرفها كانت بتحبها، دايما بيقولوا بنت محترمة وبتخاف ربنا. بس جواها كانت حاسة بالوحدة، نفسها يكون ليها بيت صغير وجوز وعيال زي أي بني آدمة في الدنيا. بس ربنا ما كتبلهاش نصيب. عشان كل واحد يتقدم لها كانت بتحط شرط واحد بس، إنها تفضل قريبة من أهلها وتخدم أبوها. والشرط ده كان بيخلي أي عريس يهرب. لما قامت الحرب اتقلبت حياة الناس كلها رأسا على عقب، وفي نص الحرب القصف قرب من حارتهم. المشكلة إن أبوها ما كانش قادر يتحرك بسهولة، عشان كده فضلوا متمسكين بالبيت على قد ما يقدروا. بس القصف اشتد، واضطروا ينزحوا زي آلاف العائلات. وفجأة لقت مروة نفسها ماشية في طريق طويل، ماسكة أمها بإيد وأبوها بالإيد التانية، وشايلة شنطة تقيلة على ظهرها. طريق النزوح كان صعب جدا. أبوها مستحملش التعب ووقع على الأرض ومات. وسط الفوضى دي كلها ما كانش فيه وقت للحزن، دفنوه بسرعة وكملوا الطريق. في الحرب مفيش وقت تعيط، يا إما تمشي يا إما تموت معاهم. عدى الوقت ووصلت مروة وأمها على مخيم الإيواء، والوضع كان فوق الكارثة. بصت حواليها، الخيام كانت لازقة ببعض، الناس نايمة في أي حتة فيها متر فاضي. في اللحظة دي كل اللي جه في دماغها، إحنا هنعيش إزاي؟ هناكل ونشرب منين؟ أنا معيش ولا حاجة في جيبي، ولا حتى الشغل لسه موجود. بس بدل ما تحط إيدها على خدها وتقعد تندب حظها، كان ليها قرار تاني. قررت تدور في المنطقة على أي شغلانة تمشي بيها حالها. وفعلا شافت شباب وبنات شغالين في مركز ميداني، نقدر نقول عليه مركز طبي على قده. دخلت على المسؤول وقالت له أنا كنت شغالة موظفة استقبال في مستشفى، لو محتاج مساعدة أنا جاهزة يا عمي، وعندي كمان شوية خبرة في الإسعافات، أقدر أساعد الجرحى. الراجل مفكرش مرتين، اداها دفتر وقال لها ابدأي. ومن ساعتها بقت مروة جزء من فريق المركز الطبي. كل يوم تصحى على صوت المخيم، صراخ وبكا وفوضى ما بتقفش. تقوم الغلبانة تغسل وشها بشوية مية، ده لو لقت أصلا مية، وتروح على قسم الإسعاف تستقبل الجرحى. مع الأيام الكل بقى يعرفها، أي حد عنده مشكلة أول اسم يجي في دماغه مروة. حتى جوه المركز بقى يعتمدوا عليها أكتر وأكتر. وهنا بالظبط مروة ابتدت تبقى هدف ثمين، لأن الطيبة الزيادة ساعات بتفتح أبواب كان المفروض تفضل مقفولة. شوفوا إزاي المخابرات لما تحط عينها على حد بتجيبه، حتى لو هتحط خطة ما تخطرش على بال إبليس. وده اللي حصل مع مروة بالظبط. في يوم من أيامها العادية حصل قصف قريب من نقطة توزيع مساعدات.
في لحظة المكان اتحول لجحيم، شهداء وجرحى من كل الأعمار، أطفال وشيوخ وشباب. وفي ثواني كل الطاقم الطبي جري علشان يساعد، ومروة طبعا كانت معاهم. وسط الزحمة دي جه شاب ناحيتها وقال لها: مروة ساعديني. لفت وبصت له، إصابته كانت خفيفة، مش في حالة خطر يعني. بس اللي شد انتباهها إنه ناداها باسمها. قال لها: أنا علي، عارف أبوك الله يرحمه، إحنا كنا جيران زمان. مروة صدقته، أصل في اللحظة دي وسط كل اللي هي فيه ما كانش فيه أي مجال تفكر أصلا. المهم مروة فعلا ساعدته، طمدت جروحه، وهو من ناحيته كان بيحاول بأي طريقة يفتح معاها كلام زيادة، بيسألها عن أحوالها وشغلها. قعد يفتح في مواضيع ويحاول يفكرها بنفسه ويأكد لها إنه يعرفهم من زمان، وبين كل جملة وجملة يرمي كلمتين حلوين من اللي بيخطفوا القلب. ولما خلص طلب رقمها بحجة إنه لو تعب أو احتاج حاجة يبقى يكلمها. مروة اديته الرقم بكل نية طيبة. بعد الموقف ده بكام يوم بعت لها رسالة بالليل يطمن عليها وعلى شغلها، ردت عليه عادي جدا. بعدها بيومين رسالة تانية، كلام بسيط بس محسوب بالملي، يعني يظهر يوم ويختفي يومين. الأسلوب ده أحيانا لما شاب بيستخدمه مع بنت بيجيب مفعول، اللي هو: أنا الشاب التقيل، مش قصدي حاجة غلط، أنا بس بطمن عليك وانت بتيجي ببالي. كلام أفلام طبعا. وفعلا فضل على الحال ده لحد ما مرة اتعودت عليه، بقت تستنى رسايله وتبتسم لوحدها أول ما تشوف اسمه على شاشة الموبايل. بس اللي مروة ما كانتش تعرفه إن علي ما دخلش حياتها بالصدفة. الراجل كان مبعوت لها مخصوص، مختارها بالاسم، عارف هي شغالة فين، وعارف بتعمل ايه، وعارف هيدخل حياتها من أني باب. هو ما كانش يعرفها قبل كده أصلا، ولا يعرف أبوها. دخل وهو حافظ الدور حرفيا. والأهم، من أول لحظة خلاها تحس إنه شاب ابن حلال، بسيط ومحترم. بس ورا الهدوء ده كان فيه شغل أكبر بكتير، شغل مخابرات ونفس طويل. كل كلمة محسوبة، وكل حركة في لعبة طويلة قوي. كان عارف بالظبط يقول إيه وإزاي يخليها تحس إنها مميزة عن كل البنات. مرة يقول لها: أنا فخور بيكي، ومرة: حبيت أطمن عليكي. كل شوية يرمي جملة لطيفة كأنه حاسس بيها أكتر من أي حد على وش الأرض. ومروة بعد كل التعب اللي شافته والوحدة اللي حبست نفسها فيها 38 سنة ما صدقت تلاقي حد يسمعها ويفهمها، لدرجة إنها بقت تستنى رسايله كل يوم. وكل ده في عز الحرب، ناس بتسيب بيوتها ومش عارفة هترجع ولا لأ، ومروة كل همها إشعار على موبايلها يا من علي. هو كان لاعب الدور صح الصح، كلمة حلوة بعدها سكات، مفيش زيادة ولا في اندفاع، لعبة معمولة مخصوص عشانها. مع الوقت ابتدى يلعب على الوتر الحساس، وتر الحب. دخلها من الباب ده، بقى يحلف إنه ناوي يتجوزها أول ما الحرب تخلص، ويرسم لها البيت اللي هيعيشوا فيه، ويخططوا حتى لأسامي العيال. لعبة ملعوبة صح، إبليس نفسه يتعلم منها. والأنسة مروة مصدقة وطايرة في الأحلام الوردية. من هنا مروة ابتدت تثق فيه زيادة عن اللزوم، والثقة الزيادة في أي حاجة في الدنيا بتجيب الحلقة الأخيرة لصاحبها. وده اللي حصل فعلا. علي مع الوقت ابتدى يطلب منها تبعت له صورها، في الأول صور عادية، ويقول لها: بس عشان أشوفك، وحشتيني وأنا بعيد. ومع الأيام الطلبات بقت أوقح، وخرجت بره حدود الاحترام. والحق يتقال، مروة في الأول كانت بترفض، بس هو كان عارف يلعب عليها صح. لو قالت لأ يختفي أيام، لو وافقت وبعتت صورة يرجع يكلمها كلام حلو يخدرها بيه. ولأنها كانت فعلا بتحبه ابتدت تخاف تخسره، تخاف يسيبها ويروح لغيرها. بقت كل مرة يطلب صورة تبعتها وهي فاكرة إنها كده بتحافظ عليه. ما كانتش تعرف إنها في كل مرة بتخسر من نفسها وبترخص أكتر. بعد ما علي تمكن منها وبقى عنده ألبوم صور كامل ليها، صور مش نظيفة، صحاها على قلم عمرها ما هتنساه. قال لها: اسمعي يا بنتي، أنا عايز أشوف بتحبيني قد إيه. في ناس مستعدة تطلعني أنا وإنتي وأمك بره غزة، وأول ما نطلع أتجوزك رسمي وتبقي مراتي. بعدين كمل، بس محتاجين مقابل، ده خدمة بسيطة قوي محدش غيرك يقدر يعملها. مروة لما سمعت الكلام ده ما فهمتش المقصود على طول، بس في نفس الوقت الكلام لعب في دماغها. تخيلي تطلعي بره غزة وتتجوزي وتعيشي حياة بعيدة عن الحرب والدم. العرض بصراحة كان مغري. قالت له: طبعا أنا جاهزة، قول لي أعمل إيه وأنا أعمله. قال لها بهدوء: شوية معلومات صغيرة من سجلات المرضى اللي عندك في المركز. قالت له باستغراب: سجلات مرضى إيه؟ معلومات إيه يعني؟ قال لها: عايز أسماء الناس اللي إصاباتهم مش عادية، مش صاروخ ولا شظية،
عايز اللي كانوا في نص الاشتباك الأسبوع اللي فات. فاهم قصدي؟ بعدين كمل، هاتي اسمين بس وبعدين نشوف الخطوة الجاية. مروة وقفت مصدومة، مش مستوعبة هي سمعت صح ولا بيتهيأ لها. قالت له مش فاهمة، جماعتك عايزين أسماء المقاومين ليه؟ وإيه علاقة الكلام ده بسفرنا بره غزة؟ قال لها بمنتهى البرود، ولا حاجة يا بنت الحلال، هما بس عايزين يعرفوا مين إصابته مش من القصف. يعني الناس كانوا في مكان غلط في وقت غلط، مش مطلوب منك حاجة خطيرة، اسم أو اسمين بس يا مروة. وبنبرة لعبت على العصب، صدقيني كده بتساعدي نفسك وبتساعدي حياتنا سوا. السفر مش مجاني والهروب مش سهل، وانت اكتر واحدة عارفة ده. لكن مروة فاجئته وقالت انا اسفة، انا بخاف ما اقدرش اعمل كده. سكت لحظة وبعدين قال لها بنبرة تقيلة، يعني ايه مش قادرة؟ اسمعيني كويس، انا استحملتك الفترة اللي فاتت كلها، لو مش مهتمة بموضوع جوازنا عادي. وبعدين رمى القنبلة، بس اكيد هتهمك صورك وفيديوهاتك اللي عندك، ايه رأيك انشرهم الناس تشوفهم وامك تشوفهم؟ وهدد اكتر في الكلام، ومش بعيد امك تموت من القهر زي ابوكي. والمخيم اللي شايفك مثال للاخلاق يشوف حقيقتك بعينه. وختم بجملة ما تتنسيش، اختاري، تكسبي معايا ولا تخسري ضدي. بكرة الصبح سيرتك هتبقى على كل لسان. طبعا مهما حكينا مش هنقدر نوصف احساسها غير لو عشنا مكانها. مفيش كلمة واحدة توصف اللي كانت حاسة بيه في اللحظة دي. كانت مصيبة ونزلت على دماغها مرة واحدة، بس في الآخر وزي بنات كتير في موقف زي ده ما فكرتش ولا اختارت الطريق الصح. ردت بسرعة وقالت له تمام، قول لي عايز ايه. الأغرب من كل ده إنه بعد كل اللي شافته منه لسه بتقول له إحنا هنتجوز مش كده؟ توعدتني أول ما نطلع من هنا. علي ضحك ضحكة وقال لها أكيد يا روحي، أول ما نطلع من غزة هتبقي مراتي وعيشك حياة تانية بعيدة عن الهم كله. من اللحظة دي الاتنين بقوا جزء من أكبر شبكة تجسس في القطاع. مروة تجمع المعلومات وتبعتها لعلي، وعلي هو الوسيط بينها وبين الموساد. وبالفعل مروة ابتدت أول مهمة ليها، بقت تسجل أسماء المصابين اللي جايين من وسط الاشتباكات، تكتب كل بياناتهم، الاسم والحي بيتعالج فين، وملاحظات عن الإصابة قوية ولا بسيطة. كل ده كانت بتعمله كأنه شغل إداري، أوراق وأقلام، ولا كأنه وراها مصايب. ومن خلال المعلومات دي المخابرات بقت تعرف مين ليه علاقة بالمقاومة ومين ممكن يبقى هدف بعد كده. اسم واحد بس كان كفاية يحدد مصير إنسان، اختفاء ولا استهداف. القرار كان بياخدوه في لحظة. وعلي ما ضيعش وقت، أول ما اتأكد إنها نفذت المطلوب منها زي الساعة وصلته مهمة جديدة، مهمة شكلها أنظف بس مضمونها أوسخ. المطلوب كان تعرف وضع مخازن الأدوية، إيه الموجود وإيه اللي ناقص ومين المسؤول عنها. ومروة ما سألتش ليه، هي أصلا مش عايزة تخسره. على طول ابتدت التنفيذ، تدخل المخازن بحجة التنظيم وتقول للمسؤول خلينا راجع الكميات عشان أظبط قائمة الاحتياجات. وبعدين تبعت لعلي كل التفاصيل. النهاردة وصل 12 كرتونة مضاد حيوي، الركن اليمين فيه محاليل، والمخزن الشمالي فاضي. تفاصيل مملة بس خطيرة. كل معلومة كانت بتوصل للموساد تتحول فورا لخطة على الأرض، أماكن فيها دواء تتشل، مراكز ممكن تستقبل المصابين يتقفل عليها الطريق، والنتيجة ناس بتموت على باب الإسعاف والأدوية تختفي ومنطقة كاملة بتنهار. وكل ده بسبب الثقة الزيادة وكلمة حب كدابة وابتسامة وراها خراب. مع الوقت طبعا شغل مروة اتغير، دخلوا معاها في الغميق، ما بقوش عايزين منها أرقام شحنات وأدوية وبس، بقوا عايزينها تراقب كل حاجة جوه المركز. وركزوا أكتر حاجة على الكهرباء، امتى بتقطع، امتى المولد الاحتياطي بيشتغل، بيفضل شغال قد ايه قبل ما يفصل. واهم حاجة تسجل كل مرة يحصل فيها عطل، سواء في الكهرباء او الاجهزة. يعني لو قسم الطوارئ وقف نص ساعة او جهاز الاشعة عطل، كان بتوثق ده كله بالتفاصيل كأنها بتعمل شغل اداري عادي، تقارير وملاحظات. وبالشكل ده المخابرات بقت عارفة بالظبط ايه المرافق الحساسة اللي بتنهار اول ما الكهرباء تقطع عنها شوية. مش محتاجين نقول ليه كانوا مهتمين بكده، أكيد مش عشان يساعدوا الناس ولا عشان يرجعوا الكهرباء، كانوا عايزين يعرفوا فين الحياة بتقف عشان يعرفوا فين يضغطوا أكتر. لما يعرفوا إمتى المولدات بتعطل يعرفوا الوقت اللي المستشفيات فيه أضعف ما يكون، ولما يعرفوا أي قسم فيه خلل يعرفوا بالظبط يضربوا فين علشان التأثير يبقى أكبر. وهم أصلا مش محتاجين يضربوا كل مكان،
معلومة واحدة صغيرة تكفي تخلي الناس تنهار من غير ولا طلقة. بكلمة واحدة من مروة كانوا بيعرفوا مين هيعيش ومين هيموت. ومن هنا مروة ما بقتش تكتب تقارير وهي مش فاهمة، دي كانت واعية وعارفة ومتأكدة. كانت متأكدة إن علي جاسوس، ومتأكدة كمان إن هي نفسها بقت جاسوسة. ومع ذلك كملت، مش بس علشان مقتنعة، لكن علشان خايفة تخسره وخايفة ترجع لوحدتها. ومع الوقت كمان اتعودت. الخيانة بقت روتين يومي، مش ذنب، مفيش صدمة، مفيش حتى خوف. الحاجات بتتعمل وتتنسي. وده أخطر نوع من السقوط، لما الغلط يبقى عادي والضمير يسكت والقلب يتعود. وفجأة المفاجأة نزلت عليها زي الصاعقة. علي اختفى، مفيش رسالة ولا كلمة ولا حتى صباح الخير. في الأول مروة استغربت، وبعدين القلق دخل قلبها. قالت يمكن حصل له حاجة، يمكن مش عارف يوصل. عدت أيام وهي على أعصابها بين شغلها وخوفها، مش عارفة تفكر ولا عارفة تنام، لحد اليوم الرابع من اختفائه وهي واقفة بقسم الطوارئ. تقف عربية قدام القسم، نزل منها شابين لابسين مدني، مش باين عليهم حاجة، مشيوا على طول ناحيتها، واضح انهم عارفين هم رايحين لمين بالظبط. وقفوا قدامها وقالوا بهدوء انت مروة صح؟ قالت بتوتر ايوه، في حاجة؟ قالوا تعالي معانا شوية، في كام استفسار بسيط. لا صوت عالي ولا شتيمة ولا اي حاجة تخوف الكلام، بس نظراتهم لوحدها كانت كفاية. في اللحظة دي مروة فهمت ان كل حاجة خلصت. حاولت تسأل استفسار عن ايه، هو حصل حاجة؟ محدش رد. قالوا بس تعالي معانا هنتكلم بره من غير دوشة. وهي ماشية معاهم حاولت تتخلص من موبايلها ورمته، بس واحد منهم خد باله، مسكه وقال لها بهدوء خلي معانا ما تقلقيش. ركبت العربية واتجهوا على مركز الأمن. دخلت وقعدت. أول ما شافت المحقق قالت بصوت مكسور أنا عملت إيه؟ ما ردش بولا كلمة. ساعتها انهارت وقعدت تعيط، مش عشان التحقيق ولا عشان المكان، لكن عشان في اللحظة دي بس فهمت إن علي ما اختفاش، علي سلمها. المحقق قال لها اسمعي، من غير دموع تماسيح، احكي من الأول كل حاجة مخبياها، احنا عارفين كل حاجة، ما جبناكيش هنا من فراغ، لخصي وقولي. قالت له بصوت مكسور أنا متطوعة، شغلي بس أسجل ملاحظات وأنظم الدواء، ده كل اللي بعمله، ما عملتش حاجة تانية. بصلها وقال تمام كملي. مروة سكتت، فضلت تعيط زي العيال الصغيرة. قال لها بنبرة حاسمة كملي عياط، واضح ان يومنا هيطول، بس على العموم خلينا اقولك حاجة. وسكت لحظة وبعدين قال علي اتقبض عليه، اعترف بكل حاجة عن نفسه وعنك وعن الشبكة كلها وعن اللي مشغلينكم. في اللحظة دي اللعبة خلصت والقناع وقع. قالت بسرعة وهي بتنهار هو هددني بالصور، قال لو متعاونتيش هيفضحني، انا كنت خايفة على امي. بصلها وقال ولما عرفت الحقيقة ليه ما جيتيش تصلحي غلطك، احنا كنا نقدر نحميكي ونحمي امك. قالت وهي بتبكي صدقته حبيته، صدقت اننا هنطلع من غزة ونتجوز. الضابط سكت، واضح انه مش عايز يسمع دراما اكتر من كده. قال لها في الاخر انا بوعدك انك هتطلعي من غزة، بس مش زي ما انت فاكرة ومش على رجليكي. وهنا بتنتهي قصة مروة، قصة بتفكرنا ان الحرب مش دايما صواريخ وقصف، في حرب اخطر بكتير، حرب العقول والثقة. مروة كانت وش ناعم لقذارة مستخبية، وش بيبتسم لك بس بيوجعك اكتر من اي طلقة. مروة ما كانتش اول واحدة تنخدع، وممكن ما تكونش اخر واحدة، بس كانت درس كبير لازم يوصل لكل واحد فيكم. سمعتي شو بحكوا؟ كل واحد بحكي شكل. اشي مش طبيعي هالليلة. أنا سمعت إنه في حدا انخطف، مين من المخيم؟ بيقولوا ولد من عيلة عوض، بس ولا حدا متأكد. والله العيون لا تهدى، اسكتوا شوي. الكل خايف. يا ربي شو قلنا غيرك؟ بنضل واقفين مهما صار. كنت حاول أصدق إنه ممكن أكون غلطانة، بس كل شي كان واضح، كل كلمة سجلتها، كل رقم، كل همسة منهم كنت اسمعها وأنا خلف الشباك. واليوم ما عاد في مجال أرجع لورا.
بابا اشرب شوي. الله يجزيك خير يا بنتي. هدوء، كلها رح تمر. لا تخافي، كل شي تحت السيطرة. انت بأمان هنا.